سبحان الله، سبحان الله. اخوان مثل ما جاي يشوفون يعني هاي الحيوان هذا جايبه ابنها ميت، جايبته تدفنه، تحفر له، حفرت له جوه وجاي تدفنه. الغريب بالموضوع شوف يعني ما اعرف من حفرت له وخليته جوا ظلت تشم بيه كأنه ما تودعه، كأنه ما تبوسه، تشم ريحته، تعرف انه هذا الوداع الاخير بينها وبين ابنها. فشوف يعني خليته جوا وظلت يعني سبحان الله كأنه ما تحكي وياه، كأنه ما تبوسه. بالاخير اللي اغرب انه عادة يعني الكلب يذكرون انه يدفن برجليه، هاي ما تدفن برجليها، تدفن بخشمها. يعني شلون مثل ما نقول يعني قلبها ما ينطيها انه تهيل التراب بديها. شوف شلون جاي يعني تسوي بالتراب خشمها.